صحة العائلة العربية نحو مجتمع صحي وسليم. السلام عليكم ورحمة الله. الزنجبيل بيستخدم على نطاق واسع في المنازل الهندية لفوائده اللي لا تعد ولا تحصى، فهذه البهارات تقدم فوائد لا حصر إلها للبرد والسعال وفقدان الوزن والصداع والحمى. الزنجبيل له خصائص برضه مضادة للالتهابات ومسكنات تجعله فعال في تسكين الألم والوجع. غالبا بيعاني الرجال اللي بيمارسوا تدريبات مكثفة من تآكل العضلات اللي ممكن السيطرة عليها من خلال الاستهلاك المنتظم للزنجبيل، وممكن إضافة الزنجبيل للوجبات أو تناول اللي هو الزنجبيل على شكل شاي أو تناول مكملات الزنجبيل حتى نستفيد من فوائده. وممكن اللي بيعانوا من آلام العضلات إنهم يجدوا راحة كبيرة مع تناول الزنجبيل بانتظام، وطبعا هذا وفق ما نشر موقع أولي ماي الهيلث الطبي المتخصص. فيجب على الرجال اللي بيعانوا من هشاشة العظام إضافة الزنجبيل لنظامهم الغذائي، فوجدت العديد من الأبحاث بما في ذلك دراسة نشرت بمجلة الأرثرايتس أند روماتيزم إنه العوامل المضادة للالتهاب الموجود في الزنجبيل ممكن تخفف من آلام المفاصل الناتجة من التهاب اللي هو المفاصل. إلى جانب ذلك ممكن برضو التعامل مع المفاصل المتيبسة بالزنجبيل، وهذا مفيد بشكل خاص لحالات هشاشة العظام في الركبة. فقدان الوزن مش بالأمر السهل، فبتحتاج إلى الموازنة بين النظام الغذائي والتمارين الرياضية حتى يتم تحقيق نتائج ملحوظة. ممكن أنه يساعد الزنجبيل في تسريع فقدان الوزن لأنه بحفز توليد الحرارة، وهذا بيزيد من حرارة الجسم اللي ممكن أنها تساعد في فقدان الوزن. بغض النظر عن هذا فالزنجبيل بقلل برضه من التهاب الأمعاء ومن امتصاص الدهون، بحفز الشعور بالامتلاء. باختصار الزنجبيل أمر لابد منه في خطة النظام الغذائي لتخسيس الوزن. فكل ما شعرت بالجوع بين أوقات الوجبات أو شعرت بالرغبة الشديدة في وقت متأخر من الليل، تناول كوب من شاي الزنجبيل الدافئ مع العسل والليمون. هذا من شأنه أنه يحد من الرغبة الشديدة في تناول الطعام دون إضافة المزيد من السعرات الحرارية اليومية. وجدت الدراسات أنه الزنجبيل ممكن يقلل بشكل فعال من مستويات السكر في الدم، وطبعا يعد التحكم في نسبة السكر في الدم هذا أمر مهم للصحة الشاملة للوقاية من مرض السكري والمشاكل الصحية الثانية المرتبطة فيه. والمثير للدهشة أنه استهلاك الزنجبيل بيرتبط برضه بالوقاية من أمراض القلب اللي بتزيد مؤخرا بين الشباب، لكن لابد من تناول الزنجبيل باعتدال، لأنه الاستهلاك المفرط للزنجبيل طبعا غالبا بسبب آثار عكسية احنا في غنى عنها. ممكن الزنجبيل برضو يعزز الحيوية عند الرجال، وممكن يساعد تناول الزنجبيل في تعزيز صحتكم الجنسية، وبالتالي ممكن يستهلك الرجال المسنين الزنجبيل يوميا حتى يحافظوا على قوتهم وشبابهم. الزنجبيل برضو يعني يعد مدهش لصحتك العامة، ولا بد على الجميع إضافته للنظام الغذائي. فمن فوائد الزنجبيل الصحية بشكل عام بيعزز صحة القلب والشرايين، وبيساهم في انه يخفض مستويات السكر المرتفع في الدم، بيساعد في الوقاية من السرطان. برضو كمان بيساهم في علاج الصداع، بيساعد في تحسين الصحة الجنسية، بيساعد في علاج التهابات الجهاز التنفسي وزيادة برضو الرغبة الجنسية. أيضا له دور في علاج بعض مشكلات العجز الجنسي والضعف، تعزيز الانتصاب عند الرجال، أيضا تأخير عملية القذف عند الرجال، وبيدخل في علاج الرائحة الكريهة للمهبل. برضو كمان الزنجبيل بيساعد في علاج الالتهابات وأمراض المفاصل، وبيدعم الجهاز الهضمي. أيضا بيساعد في التخلص من مشكلات الشعر، زي إنه بيساهم في زيادة نمو الشعر، بيعالج مشكلة تساقط الشعر، أيضا بيعالج مشكلة قشرة الرأس والتخلص منها،
بيساهم في محاربة ظهور الشعر الأبيض الناتج عن بعض العوامل النفسية أو نقص في بعض العناصر الغذائية. وننصح بإضافة العسل للزنجبيل لزيادة الفاعلية وزيادة تحصيل الفوائد من كلا الاثنين، الزنجبيل والعسل. برضو كمان الزنجبيل بيساهم في نضارة البشرة، بيساعد في تخسيس الوزن، أيضا بخفف من آلام الدورة الشهرية، بيساعد في الوقاية من الإصابة بالسرطانات الخاصة بالنساء. طيب السؤال بيطرح نفسه الآن، كيف لنا أن نستخدم الزنجبيل؟ في إمكاننا أن نستخدم الزنجبيل والاستفادة منه بعدة طرق، منها تناول جذور الزنجبيل الطازج، نقع الزنجبيل أو غلي جذوره وشرب المغلي، تناول عصير جذور الزنجبيل. برضو ممكن استخدامه كنوع من التوابل اللي بنضيفها على طبعا أطعمتنا المختلفة. وممكن نستخدم مسحوق الزنجبيل، طبعا نتناول من 1 إلى 2 كوب. في كل كوب نضع من الزنجبيل المطحون نصف ملعقة صغيرة، نغلي الماء ونضيف الماء المغلي إلى نصف ملعقة صغيرة. أو بالنسبة للجذر الزنجبيل نضيف يعني قطعة مكعبة صغيرة إلى كوب من الماء المغلي، ونتركه 10 دقائق، ونشرب من كوب إلى 2 كوب يوميا. ودوما أتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة العائلة العربية نحو مجتمع صحي وسليم.